صباح الخير عليكم. اليوم جيتكم بواحد لا روسيت ديال القرعه ديال اللي كنديرو في كسكسو بوتيرون. غندير بها واحد 3 روسيت. دونك ها هي القرعه، انا قسمتها جبتها راه دي بيو، جبتها من عندي من الجاردان باقا بيو زوينه. درت منها كسكسو واحد الطريف، ودابا بقى لي هاد جوج طروفاخ غندير بهم واحد لا روسيت. دونك دي روسيت ساهلين وزوينين حيت القرعه فيها بزاف ديال الفوائد. دونك غنديرو خبيزات بالقرعه، وغنديرو غنعسل واحد الطريف باش كنخضروا به الدجاج اولا نخضروا به اللحم. كنا غنديرهم في هاد اللومول، هاد اللومول سيليكون. ومن بعد غندير ليهم الجنجلان من بعد حمرته في المقله، انا عملته هنا. دونك دابا وريتكم غير المقدمه. انا دابا غندوز نقطع القرعه وغادي نفوروها بعدا، هي الاولى غتفور ومن بعد غادي نعسلوها. فوالا دابا غادي ندير القرعه ديالي غنديرها تفور في تيرموميكس. دونك جو في ريغلي لا بالانس، غندير 1000 غرام دو. غندير دابا على بالانس هي اليتا زيرو، غادي ندير 1000 غرام ديال الماء باش غتفور فيها. دابا عندي 336 نزيد، خاصها واحد ربع ساعه باش تفور. 700 800 فوالا 1000 et quelques. دابا غادي نجيب القرعه باش غادي نفورها. دونك دابا القرعه هي طابت، فورتها في الفاغوما، هي طابت. خليها غير شويه تسقطر هنا نيت في لو بول. ومن بعد غادي نديرها غنديرها تشحر. دونك غادي نشعل المنفور، فوالا غادي نديرها هنا في لو بول، غنديرها في المقله بلوتو. دونك انا درت واحد الكميه كثيره حيت غادي نصوبي حتى خبيزات. غنصوبي هادو دي بتيت بولات، غنديرهم في السيليكون ياك، والاخر غندير به دي بتي بان، دي بتيت بريوش ولا سي تري تري بون. انا جربتهم عجبوني. دونك شنو غندير هنا دابا؟ انا شعلت مون بتي فور. دابا خصني نمعكها مزيان، من بعد نزيد لها لقام. يا طابت، ما كتاخذش الوقت بزاف باش كطيب. باقا سخونه معليش، سي تري بون. دابا غطيب، غنزيد لها لقامه. دونك شنو غنزيد معلقه ديال الزيت البلديه. كاين اللي كيدير الزبده، غندير شويه ديال الزيت البلديه، معلقه. فوالا نزيد حتى شويه باكاف. هنا نديرو شويه ديال القرفه، شويه ديال القرفه. كتجي معسله، كتجي زوينه، كتجي لذيذه. ودابا وقتها موجوده ديال الوقت ديالها
ديال الفلاحه ديال القرعه موجوده. غنزيد شويه ديال الملحه، حيت في الاول كان خصني نديرها ما درتش الملحه هنا، كندير غير شويه، ضروري شويه ديال الملحه. ومن بعد غنعاود ندير السكر، غندير شويه ديال العسل اللي كتغلي، غندير واحد المعلقه ديال العسل حار. فوالا في بلاصه السكر. بون كاين اللي كيدير شويه ديال الخرقوم، غير شويه باسكو الخرقوم فيه بزاف ديال الفوائد زوين، دير غير شي شويه. ومن بعد ملي تبقى تنزع غنزيد لها الماء زهر صافي. هي لاكورج ديالنا صوبات. كتجي لذيذه، كتجي زوينه. حتى في الخبز انا جربتها في الخبز، ما صورتهاش المره الاولى، خصني نشوف المذاق. بون فوالا غادي نخليوها تشحر شويه على خاطرها جي فين بيتيزه. في نفس الوقت غادي نذوق، نزيد شويه ديال العسل، نزيدو شويه ديال القرفه. المهم درت القياس واني فوالا. alors je vais te laisser mijoter un petit peu ومن بعد نرجع ليها. دابا توكح شكرا فيها الماء ديجا، هي خليتها شويه تسقطر، واني كذلك دابا مع الطيب راه غادي تنقص. اللي كنبقاو نتبعوا كاع هاد الطريفات. عاوتاني كدير بلا سوب، سوب بوسي مع لي بواغو مع شويه ديال الثومه، كتجي رائعه. انا كتكون عندي موجوده كندير كاع لي غوسيت اللي كنعرف كنعملهم فيها. من بعد كنديروها في سيليكون، كتاخذ لينا لا فورم، اي سيليكون عندكم. انا عندي هذا الشاور ديال الشوكولا، درت فيه الشوكولا ديرنييرمون، دونك غادي اي سا سو كونجيل. كديرو دون اون بواط كيبقى في الكونجيلاتور. ملي كتبغوا ديروا شي وصفه ديال اللحم ولا دجاج بلدي ولا دجاج المهم اللي كان، كتكون موجوده مع اللقيم ولا مع اي حاجه. عندنا حنا الكوزينه ديالنا مغربيه بزاف ديال لي غوسيت، دونك والعيالات تبارك الله المغربيات حادقين. الوغ كيفاش فوالا دونك غادي نذوق شويه، نشوف واش نزيد شويه ديال الحلاوه، شويه ديال العسل. ما زهر نخلي حتى الاخير، غير شويه. كديروا ايغالمون لي طارت، اون طارت كديروا اون بات بريزي وكديروا هاد البوتيرون كتجي رائعه
فيها بزاف ديال الغوسيت لو بوتيرون و ميم طون بزاف ديال لي فيتامين. بحال دابا اللي عنده الدراري الصغار ما كيبغوهاش مع الخبز ما غتبان لهمش، مع دي بتيت بريوش ولا دي بتي بان كي غامين على ليكول ما غتبانش بلا كاين لا كول، ما غاديش يعرفوها. داكوغ لا كولور غتبان، يعني يا توجور دي زاستوس بوغ باش نقولوا الدراري الصغار. فوالا انا غادي ناخذ ان بتي بلا ندوق الا كانت خاصها شويه ديال القمر نزيدها. بسم الله. بتي بلا ندوق. تري بون. مي غنزيد شويه ديال السكر، غنزيد شويه ديال العسل. غير بون طابت غير كطيب. نزيد لها شويه ديال العسل ضروري. المهم الحلاوه على حسابكم نتوما، كل واحد و كيفاش بغا يزيد على حساب. انا جاتني شويه مسوسه، انا جو نيم با ترو لو سكري مع لاج وهذا، خص واحد ينقص شويه السكر. دونك انا زدت غير شويه جو في ليسي. كاين احسن من اليد. غادي ناخذ شويه غادي نخليه بوغ لي بتي بان. هاد دوك لي بتي بريوش اللي غندير، عاد نزيد شويه ديال الماء. دونك غناخذ هادي غندير بها لي بتي بان. فوالا حيت لو مول عندي صغير، سي جوست بوغ فو مونطري كومون فير. صافي عاد غادي نعمر غير هذاك المول اللي عندي، واللي بقى غنديرو في ندير ان اوتر مول. تنفرغ هذاك غندير غير واحد. فوالا حتى توكح. يا رب شويه ديال التمبيراتور. دونك هذا j'en ai plus besoin. تنطفيه. فوالا كاع خدمتو. هذاك غنعجن به الخبيزات، غنحيد هادو غندير نوتر فيديو وغنعجن الخبيزات ديال لي بوتيرون. صافي تندورها طابت غنخليها شويه تبرد. انا معكم صافي باش غادي نعمرو السيليكون. تري بون. دونك راه طابت صافي. كاين اللي كيدير مع الزبده، انا جو بريفير ندير خصيت البديه. الزبده حتى هي كتجي زوينه
اون ميم طون. دابا تعسلات دونك غادي نخليوها شويه تبرد. وانا معكم خليها غير شويه تبرد. غادي نعمروا لي السيليكون. دونك دابا هاد القرعه هي بردات. غنزيد لها شويه ديال الماء زهر، غير شويه. زرت شويه ديال الماء زهر غنعمر بها السيليكون. صافي السيليكون غنديرو في الكونجيلاتور. نستناو واحد السويعه. غادي نجمد. هانتوما اجي ديجا اسيي درت الاولاني. ندير غير هكا غير شويه. بعد غادي نقادو. كثرت هنا. فوالا نضربو بيدينا. حتى تنكملو نديرو في الكونجيلاتور. من بعد غنديرو في الجنجلان يجي منظر زوين. بعد غنقادو. لا اله الا الله محمد رسول الله. فوالا دونك عمرت اسهل المول بلا ما نعمركم كاملين. نسال فوالا قادو. دونك غادي ندير في الكونجيلاتور. ضروري لي ديرني روتوش باش كياخدو لا فورم. غنزيدو شويه. هذا غنعمر به نوتخ مول ونخليهم في الكونجيلاتور. من بعد يبقاو لي دون اون بواط هيرميتيك. نبغيو نجبرهم موجودين. فوالا دونك فوالا انا غنديهم دابا للكونجيلاتور ومن بعد نتلاقاو بغ نوت غوسيت. نديرو دابا خبيزات بالقرعه اللي بقات لي. انا غادي نديرها دي بتي بان يجو زوينين. بزاف هادي. فوالا دونك نتلاقاو في اون اوتر غوزات ان شاء الله.
ندير هادو في الكونجيلاتور ونتلاقاو. خبيزات هما وجدوا، هما خبيزات ديال القرعه، جاو زوينين، جاو رائعين. فوالا طابو مزيان تبارك الله زوينين. وهنا هادو درتهم اللي درت في لو سيليكون. فوالا كنديرو هكذا هكذا، كنديرو في الجنجلان اللي حمصت قبل. كنعملو هكا، نقدروا نديروهم في لابواط، يبقاو دون اون بواط. انا نخضر بهم تو سويت الدجاج ولا اللحم، المهم اللي كان. وهاد لو بوتيرون فيه بزاف ديال المنافع بور لو كوليسترول، بور لا غوت، لي جون كي اون لا غوت خصهم يتناولوه بشكل جيد. المهم زوينه، سورتو كالي بيو، ما فيها لا دواء لا والو، جو زاسور لا رقبتي. Alors voilà, donc j'ai terminé ma recette. Je vous ferai une autre recette, Inch'Allah. Voilà. Là, j'ai زوينين تاع le pain جا رائع. نقسم لكم شويه. شوفوا الخبز كي جا. لا غزال صفر bien sûr parce que فيه mais très bon. Regardez. لا غزال. Voilà, alors j'espère que اللي عجباتو هاد لا روسيت ديالي ديريها جيم. فوالا، يلا خليتكم على خير، بروشين فيديو ان شاء الله باذن الله.